إذا بغيت تغير زاويتك في التفكير راك في المكان الصح. كتاب اليوم بعنوان العادات الذرية للمؤلف جيمس كلير. في الفيديو اللي فات هضرنا علاش دايما نأجلوا الصوالح المهمة، ودايما نقول لكم اللي ما شافش الفيديو يروح يشوفه باش يفهم الفكرة. وهذا الكتاب علمني حاجة عجبتني بزاف، وهي باللي المشكل مرات ماشي في الكسل، المشكل حنايا نفكروا في الهدف الكبير وننساو البداية الصغيرة. كي تبان المهمة كبيرة العقل يهرب منها ويخليك تأجلها، أما كي تبدأ بخطوة بسيطة وصغيرة تولي أسهل وتكملها بسهولة. إذا نتايا كنت من الناس اللي دايما يقولوا غدوة نبدأ، ننصحك تقرأ هذا الكتاب لخاطرش يعطي أفكار عملية باش تتغلب على التأجيل وتبني عادات جديدة. قولوا لي في التعليقات شكون فيكم قرأ كتاب العادات الذرية، وإذا عندكم كتاب تنصحونا به اكتبوه في التعليقات.